نتعدى شي واحد فيكم يعرف شنو غادي نصايب قبل ما يتحط. ساهلين، تيوجدوا في 5 دقائق، ما غيدي لكم لا وقت لا والو. هنا ال fraise وال banane، خذوا اي fruit عندكم في الدار، غير هو تيجيو مع ال banane، ديروا ال banane وشي حاجه، وغادي تزيدوا بيضه، وغادي تزيدوا الدقيق الكامل بالنخاله ديالو، باش الحاجة ديما تكون صحيه. بالنخاله نتاعو راه كتجيب واحد المذاق ما تشبعوش منه. وانا عارف باللي باقي لدابا مازال ما عرفتوش شنو هي. كاين اللي يقول كيكاك ولا واحد شنو يقول. غتخلطوهم مزيان. راه شفتوا ما زدت والو. شفتوا شنو اللي درت؟ fruit، الدقيق الكامل وبيضه. غادي تاخذوا مقيله، وهنا دابا تتبان لكم الفكرة من طبيعة الحال، تكون شي وحده اللي ما كتلصقش مزيانه، وحتى الا كانت سميتو ديروا واحد شوية ديال الزبيده، ما حتى الزيت ما كاين لاش. ها انتم كتوجدوا بهذه الطريقة بانكيك من داك الشيء الرفيع، صحي، ما فيه لا سكر، ما فيهش الدقيق الابيض، وبواحد المذاق يا سلام. هنا درت واحد شوية ديال الحليب المحلى اللي صايبته بالعسل وبالحليب، راه فايت خليت لكم المقطع ديالو، ما فيهش شي حاجة ديال السكر ولا والو. كناخذ منه واحد الشيء غير باش نحليو، بالخصوص للوليدات الصغار. ولكن راه نعاود نقولها لكم، راه واحد المذاق ما تشبعوش منهم والله العظيم. تاخذ الاولى وتاخذ الثانية والثالثه. الدراري اللي كيترينيو مزيانين ليهم، والتالي ما كترينيش مزيانه ليك، كي الكبار كي الصغار والوليدات. ها هو احسن من داك الويل ديال المسمان والويل الكحل اللي كتاكلو.